ابو ال security بالباب قال لازم تجيب موافقة بالبداية قبل ما تصور بالموبايل. 60 اسبريسو عليه شوكليت. دست خوش کاکە، ممنون حبيبي. طبعا واخيرا اشتغل عندي تطبيق مال تاكسي، يمكن جربت 5 6 تطبيقات واخيرا هسه منتظرين بالتاكسي. يا الله. السلام عليكم. شلونك؟ حبيبي. الحمد لله. يمكن بس هذا التطبيق مال التاكسي يشتغل بسليمانية. أنا عندي كريم ماكو، كوباك. كوباك. اي بلي ماكو. كوباك كلش زين. هذا يشتغل سليمانية كله؟ اي كله. دقيقة. كوباك. قلبت التطبيقات كلها واخيرا لقيت. عاد هنا الاخ قال لي اكو تطبيق اسمه جوباك، هذا اللي هو جوباك، يقول هذا يشتغل بسليمانية كلها، يعني اسعاره مناسبة. اي اسعاره مناسبة. هسه حاليا متوجه الى مجدي مول. وصلت المجدي مول وهسه حنطب جوا ونشوف المحلات والمطاعم، ناخذ لنا جولة بيها خفيفة، ان شاء الله تعجبكم. ابو ال security بالباب قال لازم تجيب موافقة بالبداية قبل ما تصور بالمول، فراح اجيب موافقة واجي ان شاء الله. رحت للمكتب مال الامنيات مال المول، قال اكو استمارة لازم تسويها مال الاعلام، تمليها وراها تصور عادي طبيعي، ماكو اي مشكلة. بس رايحين للمكتب حتى نسوي الاستمارة. عيني اللي يريد يصور بمجدي مول لازم اول شغلة يسويها يروح على ال security اول ما يطوف، يقول يابا انا اريد اصور، تمام؟ يعني اذا يلزموك جوا يسوون اشكالات. فانا بالبداية استاذنت منهم قبل ما اطوف، قالوا لازم اول اجراء تسوي عندنا استماره تمليها بيها اسمك، اسم قناتك، اذا على اليوتيوب، اذا على التلفزيون، يعني معلومات عليك انت، يعني هاي ضروري تسويها. ورا ما تكملها عادي طبيعي صور براحتك، بس نوهوا انه صور بصورة عامة، يعني صور نفسك، صور المحلات، okay تمام، بس لا تركز لي على العالم، لا تركز لي على الناس. قال انا اكو ناس ما تقبل، قلت له انا ما اقبلها، قلت له انا ما اقبل اركز على العالم. وهسه حنبلش الفيديو، راح ارجع الدخولية مهم ما دخلت حتى ما ننسى شيء، نغطي المول كامل، تمام؟ فابقوا ويانا. المدخل الرئيسي يعني مو مال الجراج، اللي هو الطابق الاول، يعني مو الارضي مثل ما تشوفون. فهذا هو المجدي مول من البداية، تشوفون جوا الطابق الارضي. هسه حننزل جوا ونصور من جوا احسن. نظام حلو اخوان، يعني ما طولت والله دقيقتين، ورقة بس مليتها وخلاص قاعد اروح اصور على راحتك بعد، احسن ما بالختله وتصور هيك وتصور هيك، تاخذ موافقة وتصير على راحتك بدون خوف. وهسه بلشنا بالطابق الارضي، محلات الذهب. المكسرات هنا. العطورات، العطورات بانواعها. السلام عليكم. العطورات بانواعها هنايا، كل شي موجود. هذا الممر كلش حلو. اعطيكم نخلة هنا. هنا الكتب. طبعا اتذكر مرة اشتريت هنا، اعتقد كتابين ثلاثة، الحمد لله يعني ولا واحد قرأت منهن، بس ما نحسكم بالبيت. كمل الجولة. بالمحل هنايا كل شي من خشب، والله شغلات حلوة هواي. شطرنج. حجي شلونك حجي؟ حلو حبي الشغلات والله مال الخشب. طبعا كاتب ممنوع التصوير، بس احنا اخذنا اذن منه قبل ما نصور. طبعا جماعة الهايبر ماركت، جماعة الغذائية ما قبلوا بالتصوير، قالوا انه صح انت اخذت موافقة، بس اخذت موافقة تصير بمول، مو الهايبر ماركت. ما اعرف الهايبر ماركت وين هو، مو بالمول. على راحتهم. نكمل جولتنا. دي فاكتو. ماركة معروفة، نشتري منهم انا هنا، بس شوية الاسعار غالية شوية يعني شوي. نشوف الرجالي، أنا أعتقد هذا بس نسائي. هنا الرجالي. ايوه يعني هذا سعره 35 إلى ربع. طبعا بس هذا الداخل، اعتقد لو كامل. بلا زحمة، هذا 34 كامل لو بس هذا؟ بس. بس هذا، اي مثل ما قلت لكم، بس هذا القطعة الداخلية هي الشيء. Sakras. هنا على 20 الا ربع. هذا اني هنا القماصل على حاف، مو قمصلة هاي. بيش؟ 30. لا، هذا 30 داخلي. وين القطعة مال هذا؟ دخيل الله، مال القماصل وين؟ 60. طبعا صعدنا فوق فدنوب. هذا المكان مال مطاعم بس. هذا المكان بس للمطاعم، اللي هو يعني اخر طابق فوق. اتذكر اكو محل مال قهوة هناك بالاخير، كون القاه. السلام عليكم. اسبريسو. اسبريسو واحد؟ اي واحد. سفري؟ اي. هنا اشرب قهوة. كل ما اجي المجدمة اول مكان اروح له اخذ القهوة من هاي. صح شوية غالية بس شغل، يعني شغل مضبوط. 1400 وهاي الاسعار. وهذا المنيو. اسبريسو عليه شوكليت. دست خوش کاکە، ممنون حبيبي. المنظر من فوق. هسه نشرب القهوة، حتى وراها ندور على محل مال الكترونيات. عندي stand مال كاميرا بس ينشال بالايد، ما يتثبت على الميز. فاكو هيج ركائز، ثلاث ركائز تنحط، تثبت وتثبت على نفسه هو ال tripod. فبلكي نلقاه هنايا. ما قالوا لي بشارع مولوي يم الجامع. رحت والله دورت. ما ادري انا من دليت، ما ادري هو ماكو. المهم طبعا هذا المحل هم حلو والله، فيه شغلات حلوه، بس انتبهت عليه من بعيد. من الحلويات، من السمة، من السوالف، نعناع، لوحات، هاي الأحجار. هسه شنو يمي؟ سبيس تون، سبيس تون، قناة شباب المستقبل. هذا المحل مال العاب مال الاطفال، كل الاعمار، من الاعمار الصغيرة للكبار. اخذنا جولة بيشوف ايش عندهم. جد عجبني اخذ من هاي، بس مو ابني لي. والله عجبني، خل اشوفها بيش سعرها. هي مسعرة. يلا هسه من يكمل صاحب المحل عندي خابر اسئله بيش. انواع الاسلحة مصاصين ممتازة. ويلي هذا مال مي. خلنا نسير والله بيش. صديقة بيش؟ هذا ب 48 عيوني. هذا ب 48. والله هواي شاف عليه فيديوهات. هذا تحطه بالمي بس يسحب مي، يترس مي، ينترس هذا اللي هنايا، تقوم تضرب طلقات مال مي، بس ضرباتها قوية. ماينكرافت. السيارات هنا بهذا القسم، هذا القسم بس مال السيارات. تقريبا كل شيء موجود. حتى ملابس موجودة. وهاي العاب مال البنات هنا. طباخ حقيقي، البيبي. هاي السيارات مع الدراجة، أحلى من دراجتي، دراجة الهارلي. هنا نكون خلصنا جولتنا في مجدي مول. إن شاء الله تعجبكم وتابعونا حتى تشوفون مزيد من الجولات إن شاء الله. في أمان الله. يا يابا.